دونك هنا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نخدمو طاف. كيفاش نخدمو طاف وشنو هي لا فونكسيون اللي غادي نختارو؟ صراحه لا فونكسيون من هنا تبان هادي غتكون هي اف باغ اكزومبل ديال ا وهي اف دو بي. دونك لا فونكسيون اللي غادي نبوزيو هي اون بوز غادي نكتبو بحال هكا نديرو سو اكس بوزيتيف. اون بوز باغ اكزومبل اف دو تي ايكال اف دو تي هي راسين دونك اي ديال تي. الوغ هي هادي لا فونكسيون اللي غادي نخدمو عليها صافي. هادي هي اف دو تي. دونك إلا كانت هادي هي لا فونكسيون اللي غنخدمو عليها شنو غادي نقولو؟ ممكن نخدمو على 0 بلس انفيني، ممكن نخدمو على 1 بلس انفيني. هنا الانترفال ماشي مشكل. نقدر سوا اكس وهنا نختار اكس كيما بغيت. سيسكو بوزيتيف. سو بوزيتيف وستريكت حيت تاخد اللي بغيت. تخيل حيت في الاخر عندي انا اكس حيت هاد ليغاليتي اللي كاينه هنا هاد باغون هاد الفونكسيون اللي كاينه هنا غنحتاجها انا في بلس انفيني. ان فوازيناج كيلكونك دو بلس انفيني كبر من 100 ولا كبر انا ندير كبر من واحد باش ما يكونش عندي مشكل. Soit x appartient. C'est vrai? Alors on dit soit x appartient l'intervalle 1 plus infini. Soit x appartient l'intervalle 1 plus infini. Merci. شنو غادي نقول؟ On a f هاد la fonction f est dérivable لا ايش؟ dérivable هاد la fonction usuelle normalement la dérivabilité عندي الحق نقولها ديريكت est dérivable sur 0 plus infini. هاد لا فونكسيون هادي En partie. متفقين؟ En particulier d'ailleurs en particulier أولا نقولو دونك f كيفاش دايرة اي كونتينيو على واحد الانترفال داخل كونتينيو على ايش؟ sur x plus 1. هاد الانترفال هذا راه ما يكون غيكون فيد. ديك المشكله ديال التكويله ما كايناش ياك. باردون هنا راه واحد الكتابه شويه عجيبه x بلس 1. الوغ دابا هنا شنو غادي ندير؟ دونك عندنا لا كونتينيتي هنا اي هذه لا كونديسيون الاولى ياك. اي لا دوزيام كونديسيون شنو هي؟ f dérivable sur x plus 1. اي f est dérivable sur l'intervalle ouvert. Alors les conditions تكتبوا كيما هما x plus 1. Voilà, c'est la deuxième condition. Première condition, deuxième condition. شنو غادي نقول دابا؟ دونك خدمنا شنو غادي نقول دابا؟ دونك d'après طاف أولا كتكون كتابة théorème des accroissements finis. D'après طاف il existe C فين كاينة C appartient l'intervalle x plus 1, c'est qui fait l'intervalle, tel que f' de c, ou là, comme l'énergie tel que f de x plus 1 moins f de l'adad الثاني هو f de x égale donc f de x plus 1 moins f de x égale f' ديال c facteur x plus 1 moins x. Donc x va simplifier مع x هنا والديريفي هنا فاش قلنا ديريفي ممكن نكتبو اي نزيدو هنا حداها اي اف بريم دو سي تساوي مبغيناش نزيدو شي مشكل. دونك شحال ديريفي شحال اف بريم دو سي لا ديريفي راسين ديال ان 1 sur n racine d'ordre n ديال اش سي ا بويسونس ان موان 1. فاش نديرو ليها هادشي صافي بحال هكا ياك واش متفقين؟ Donc, il existe C appartient à l'intervalle x plus 1 qui veut dire tel que qui veut dire la racine d'ordre n de x plus 1 moins racine d'ordre n de x et à hauteur f de x ou à hauteur f de x plus 1 donc il y a 1 sur n racine d'ordre n de c plus n sur ça va دابا كيفاش غنديرو؟ دابا غنزيدو نضربو في هذا دونك ياك دونك شنو غادي نديرو؟ غاسين او نأطرو هادشي نأطرو هو الاول واخا نأطرو هو الاول اي اون شنو غادي ندير التأطير؟ صار ما بين اكس سي باغون نحسب ما بين شحال؟ غادي نكادرو اكس و اكس بلس 1 نقدر ندير ستريكتامون نقدر ندير اويغا حيت ستريكتامون تعطينا اويغا ياك عندك ستريكت عندك الحق تزيد دير اويغا ياك. الوغ شنو غندير؟ امبليك
بعد لامبليكاسيون صالحه خاصك تكتب لنا في الاول. دونك امبليك ندير راسين دونك 1 ديال اكس وندير راسين سي اونكادري هادي خصني نرفع وقيله نرفع بعدا اس شحال اس ان موان زان دونك سطر واحد دير داكشي كامل نديرو حتى ما بجوج. غيتبدلش. تخي بيان دونك راسين حيت مونوطوني كرواسون ياك ندير هادي وندير هادي مزيان راسين دونك 1 ديال اكس بلس 1 لا بويسونس ان صحيح ياك ولا شحال هنا غادي تعطينا راسين دوردغ ان ديال اكس لا بويسونس ان موان زان شنو درنا دخلنا عندنا فونكسيون راسين دوردغ ان ديال اكس تما ان موازن حتى هنا هنا باغون ان موان زان نضربو في ان. ماشي هنا ان موان زان دونك امبليك خصني نزيد نضرب هاد العدد ياك ندير حتى هو نديرو واخا ماشي مشكل ندير هاد ما نسطيش لي زيتاب بزاف شفت راسي عياق تما بقاسي شويه الوغ راسين ديال ان هنا ان بوزيتيف دونك عندي الحق ماشي مكاينش مشكل ان راسين ديال اكس بلس 1 بويسونس ان موان زان هنا راسين دوت ان كار ان ستريكتومون بوزيتيف دونك وصلنا حتى لهنا شنو غادي نديرو دابا ندير المقلوب ياك فاش غادي نديرو المقلوب امبليك فاش غدير المقلوب شنو غادي يولي عندك الترتيب. تبدل الترتيب غادي يولي سي ان موان زان غاسي دوطخ ان وغادي يولي عندك هاد الشيء هذا في الجهه هادي اكس بويسونس ان موان زان هنا ان وهنا في هاد الجهه هادي شنو غادي يكون عندك واحد على شحال ان غاسين دوردغ ان ديالاش اكس بلس ا بلوتو لا بويسونس ان موان زان صافي مزيان امبليك دونك مانتنون غنعوض هاد الشيء هذا شحال غنعوض داك الشيء هذا شحال هاد الشيء هذا راسين واو امبليك هادشي اللي كنت كنقلب عليه ها لقيتو دابا دونك قدرت نكادريها اذا الفكره من الاول فاش قال لك خدم طاف راه اولا اي اف بحال دونك الفكره هو نكادري بها طاف فاش غنحتاجو انا باش نحسب لي الليميت فغنحتاجو باش نكادري داك الاف بريم ديال السي صافي نكادري داك اف دو اكس موان 1 موان اف دو هادي اف دو اكس موان اف دو اكس بلس 1 موان اف دو اكس انا عطيني هادي شنو درت هنا فهمتوا شنو درت هنا ياك شنو درت قلبتي عوضت بهادي عوضت هاد واحد على ان غاسين دوك سي دوك ان ديال سي بس موان زان عوضت باش دابا تبقى لا الا بغيت نحسب لا ليميت ضرب بعدا في داك العدد. نضرب في ديك العدد امبليك دونك شنو غادي ندير غاسين دوك ان ديال اكس على بويسونس ان موان زان سور ان غاسين دوك ان غادي باين بحال تقريبا ياك واحد دونك غيبقى واحد على ان حتى الا درتو ديك الكونجي ليدونتيتي روماركابل كملتو ليدونتيتي روماركابل تيبقى نفس الشيء لا ولا تمزمع كلشي تحت زاد واحد وتاخذ اكبر. ولا تاخذ اكبر راسينا دوغ ان ديال اكس اس ان ناقص واحد لا انا ما ضربتش في الوسط ياك هاك مزيان فكروني عافاك اذا راسين دوغ اكس ديال ان فاكتور راسين دوغ ان ديال اكس بلس 1 قلبتهم ياك راسين دوغ ماشي مشكل راسين على دوغ ان ديال اكس راسين دوردغ ان اكس او اس ان موان زان زيدتيها هنا ياك وزيدتيها حتى بلاصه اخرى لا صافي كمل هادي دونك هادي شحال راسين لا هادي واقيلا عندي سامبليفيكاسيون هنايا بس اذا تختزل هادي مع هادي لا ما تختزلش ولكن لا ليميت ديالها غتكون باينه دونك غتكون بين واحد على ان واحد على لي طوندر واحد دونك هادشي مزيان نقولها فوق ماشي بزاف ونكملو بين راسين دوك هذا راسين دوك ان موحد نخلي اكس لا بويسونس ان موان زان على اكس لا بويسونس اكس بلس 1 على بويسونس موحد حتى هو ممكن نخليها ممكن واحد حتى هو واو بلوتو على بويسونس ان موان زان وهنا راسين دوك اكبر دوغري وغتعطيك واحد على ان ياك وهنا شنو هي هذيك لا فونكسيون ديال على اكس موان زان ولا راسين دوك ان هنا فاكتور شنو عندنا راسين دوغ ان فاكتور راسين دوغ ان ديالاش اكس بلس 1 اكس بلس 1 موان راسين دوغ ان ديال اكس راسين ديال اكس الوغ هادشي انفيريور شحال واحد دونك شنو غادي ان سور ان باردون شنو غادي نقول اي كوم الوغ غادي نزيد نحسب هذا ليميت هادي اي كوم ليميت
اكس طونفير بلوس انفيني ديال هادشي هذا هي ان ديال اكس على اكس بلوس 1 شحال تساوي هذه لا بويسونس شحال تساوي هذه هي 1 لا بويسونس ان موان زاير شحال في الاخر هي 1 الوغ الا كانت هاد لا ليميت هادي تساوي 1 الوغ ليميت الا درت 1 سور ان ليميت بلوس انفيني ديال اش ديال غاسين دوغ ان ديال اكس هنا اكس بلوس 1 بويسونس ان موان زا شحال كتساوي هادي هي 1 على ان شنو درت حسبت هادشي اللي داخل ضربت في واحد درت واحد هنا الصراحه شنو البروبريتي كنديرو غندير واحد حاجه شنو البروبريتي درنا فاش كنحسب داكشي اللي داخل عاد نابليكيو لي فونكسيون السنه اللي فاتت كنا كنديرو ديريكت ما كناش على البروبريتي عملنا واحد البروبريتي فاش كتحسب ديك الليميت ديك الشيء اللي داخل واحد اكتر خصك كومبوزي شنو خصك تقول خصك تقول كونتيني في ديك كونتيني ولا بصح الغاسين دوغ ان كونتيني في واحد دونك الا حسبتي الشيء اللي داخل عاودتي الغاسين الوغ حسبنا هادشي كيساوي ان دونك دابخي شنو غادي نقول دابخي ليميت اي لونغ شنو عندنا ليميت ديال غاسين لي ليميت ضروري هاد دابخي لي ليميت اي لونغ دابخي حيت هادي ليميت ديالها 1 على ان وهادي 1 على ان دونك هادشي اللي داخل علاش ما تفتنيش انا ليميت لا لا علاش كنت ماشي مشكل ما نبقاوش نصوتو لي زيطاب بزاف وصافي ماشي مشكل ملي كيكون غاسين ديال شي حاجه كتحسب داكشي اللي داخل غاسين عاد دير غاسين هادي بقى ديرها صافي مابقاش تصوت لي زيطاب ليميت اي لونغ شنو عندنا دابخي ليميت اي لونغ اون او ليميت داكشي اللي داخل تساوي 1 على ان صافي دونك هذا ليميت في الاول كانت فورم انديتيرميني كانت عندنا طريقه وحده الا كنا مازال ما شفناش هاد التيوريم شنو هي الطريقه اللي عندنا كانت الطريقه الاولى شنو هي ونخدم شنو الميثود بالكونجوغي او لا كنسميش كونجوغي لي لونتيتي روماركابل نقدروا نسميوها كاع كونجوغي ماشي مشكل دونك هاد ليميت هادي كتساوي 1 على ان يلا سير هاد السؤال هذا ندوزو للسؤال اللي بعد ولا وقيلا سير ليكزيرسيس